بسم الله الرحمن الرحيم. بداية لابد أن أسجي عظيم التحايا لمركز جيل للبحث العلمي الرائد على مستوى الوطن العربي في اختيار قضايا معاصرة تستحق التدخل، وأخص بالذكر مديرة المركز الدكتورة سرور طالبي، هذه الإنسانة الباحثة القانونية المتعلمة المثقفة التي كرست جل اهتماماتها في سبيل إنصاف مجتمعنا العربي من حيث تشخيص كل الظواهر السلبية أو معظمها واقتراح الحلول المناسبة التي تتناسب مع البعد العالمي لكل ظاهرة من تلك الظواهر. حديث اليوم يتناول ظاهرة العنف ضد المرأة بين تأثيرات الثقافة المتوارثة وآليات التدخل لمحاربتها. تستعرض هذه الورقة ظاهرة العنف ضد المرأة من حيث نشأتها وتطورها ومدى انتشارها وتبيان العوامل المسببة لها ومدى تأثرها وتأثيراتها بالجوانب المجتمعية الأخرى، إلى جانب تحديد إطار عام لهذه الظاهرة من ناحية تشخيصية وتناول مبرراتها. كما تستعرض الورقة مستخلصات لعدد من الدراسات العربية والأجنبية التي بحثت في ظاهرة العنف ضد المرأة التي إلى حد ما تظهر البعد العالمي لهذه الظاهرة، وأن هذه الظاهرة ليست مقتصرة على مجتمع دون الآخر. واستعرض الباحث أيضا دور الموروث الشعبي والثقافي للمجتمع العربي في تعزيز هذه الظاهرة، كما تناول أشكال العنف ضد المرأة ومستوياتها وانعكاساتها السلبية على الأسرة والفرد والمجتمع. وأخيرا اقترح الباحث آليات تدخل لمحاربة ظاهرة العنف ضد المرأة بحيث يسهم بها كل من المجتمع بمؤسساته المختلفة إلى جانب الأسرة بل والمواطن نفسه بعامة والمرأة بخاصة، بما يعزز من فرص التغلب على ظاهرة العنف ضد المرأة ومحاسبتها. مما لا شك فيه أن المجتمع الحديث اليوم يعاني كثيرا من الكوارث الإنسانية، سواء الفوضى، الكراهية، الطائفية، وهناك مشكلات وأزمات خانقة، وحتما ستزيد من ظاهرة العنف ضد المرأة جراء ضعف الالتزام بالقيم العليا للمجتمع في ظل هذه الزوبعة من التناقضات والأزمات وبؤر التوتر. والحقيقة أن العنف ضد المرأة لا يتفق مع مبادئ حقوق الإنسان، وهو بذات الوقت يمارس بشكل واسع رغم تزايد الوعي حول هذا الموضوع ألا وهو حقوق الإنسان والحرية الشخصية. إن الظواهر الخطيرة تتنافى مع الفطرة السليمة وطبيعة التكوين البشري الذي خلق الله الناس عليه وفق مبدأ السلم والعفو والتسامح، أما القسوة والعنف وهو الاستثناء الذي يلجأ إليه العاجزون والمتأزمون نفسيا ومتجردون من الإنسانية. يعتبر العنف ضد المرأة شرعيا أو غير شرعيا وفقا للثقافة السائدة في كل مجتمع من المجتمعات التي يمارس فيه. ويستخدم العنف ضد المرأة بشكل عام للإشارة إلى أفعال عنيفة تمارس بشكل متعمد أو بشكل استثنائي تجاه النساء، وهذا العنف يستند إلى جندر الضحية كدافع رئيسي. الأمم المتحدة تعرف العنف على أنه أي فعل عنيف يدفع إلى عصبية الجنس ويترتب عليه أو يرجح أن يترتب عليه أذى أو معاناة للمرأة، سواء كانت هذه المعاناة جسمية أو نفسية. في عام 1993 تم تعريف العنف ضد المرأة إلى أنه كل شكل من أشكال العنف الذي قد يرتكبه مهاجم من كلا الجنسين أو أعضاء الأسرة أو العائلة أو حتى الدولة تجاه الأنثى في المجتمع. هناك كثير من الدول المنتشرة حول العالم التي تناولت هذه الظاهرة بموضع الأهمية والجدية وكرست
جل اهتمامها في سبيل تحقيق العدالة المجتمعية والوقوف في ظاهرة العنف ضد المرأة. العنف يتخذ وسيلة غالبا لإخضاع المرأة، والواقع يشير إلى تعرض كثير من النساء لأصناف عديدة من العنف بسبب هويتهن الجنسية أو بسبب أصلهن العرقي أو مستواهن الثقافي أو انتمائهن الفكري. رغم التطورات الكبرى التي شهدها واقع المرأة دوليا وعالميا، إلا أنه لا يزال من بين كل 3 نسوة في العالم تتعرض واحدة منها على الأقل في سني حياتها للضرب أو الإكراه على الجماع أو الصنوف الأخرى من الاعتداء والإيذاء، إذ أن هناك أكثر من 60 مليون أنثى حرمت من الحياة الأسرية وأصبحت مفقودات. لا يمر عام إلا وتتعرض الملايين من النسوة للاغتصاب على أيدي الأخلاء أو الأقرباء أو الأصدقاء أو الغرباء أو أرباب العمل أو الزملاء أو المافيات الموجودة أو الجماعات المسلحة الموجودة في العالم. السؤال الذي يطرح نفسه: لماذا يتم تناول أو ما هو المبرر الذي يستند عليه موضوع مناقشة أو مداخلة العنف ضد المرأة؟ أعتقد أن الاهتمام اليوم يتركز على الصعيد العالمي بقضايا الديمقراطية وحقوق الإنسان، وأصبحت أهمية تثبت فيها الدول أو حتى الأسر على إنسانيتها تجاه الأمم الأخرى. وبالتالي إذا لم يوجد هناك ممارسة ديمقراطية على مستوى الأسرة أو على مستوى الدولة، أصبحت تصنف ضمن الجماعات أو المجتمعات غير الديمقراطية. لازدياد معدلات العنف سبب رئيس في أن يحول النقاش من التركيز على الأسباب إلى أن نقول ماذا بعد؟ بمعنى آخر، ماذا ينبغي علينا أن نتصرف حتى نستطيع أن نوقف هذا المسلسل الدامي إنسانيا. يتطلب الأمر عند مناقشة قضية العنف ضد المرأة مراجعة كثير من الموروثات الثقافية التي تعتبر معيقة للتقدم الاجتماعي، ومن ضمنها ثقافة العنف ضد المرأة. يعتقد بعض الخبراء أن تاريخ العنف ضد المرأة يرتبط بتاريخ النساء، يعني منذ جاءت النساء وجد العنف الموجه ضدهن. في سنة 1870 أوقفت محاكم الولايات المتحدة الأمريكية الاعتراف بقانون عام كان ينص بأن للزوج حق في معاقبة زوجته المختارة. في بريطانيا ولغاية 1891 كان هناك قانون أو حق تقليدي يعطي المبرر للزوج بأن يعتدي على زوجته بصورة معتدلة حتى تستطيع أو بدعوى الحفاظ على أدائها لمهماتها. تظهر الأرقام المتصلة بظاهرة العنف ضد المرأة أن 52% من النساء الفلسطينيات تعرضن للضرب مرة واحدة في العام 2000. 47% من النساء يتعرضن للضرب في الأردن بصورة دائمة. 30% من النساء الأمريكيات يتعرضن للعنف الجسدي من أزواجهن. 95% من ضحايا العنف في فرنسا من النساء. 8 نساء من بين كل 10 نساء ضحايا من نتائج العنف في الهند. 60% من سكان الضفة الغربية وقطاع غزة دون سن 19 يتعرضون للتهديد الجنسي واللفظي والمطاردة والتوقيف والاعتقال. المتمعن في هذه الإحصائيات يدرك أن العنف ضد المرأة لا يخص فئة معينة أو ثقافة خاصة أو جنسية محددة، لأنه ما يشكل كافة الثقافات الموجودة سواء في الدول المتقدمة أو في الدول النامية أو دول العالم الثالث. فسر الخوري اضطهاد المرأة على أنه يوجد ميل لدى تلك الجماعات إلى إبقاء المرأة في حالة تشيع، أي أنهم يرون المرأة وكأنه شيء يمتلكه الرجل. من الأسباب التي تؤدي بالفرد إلى اقتراف العنف ضد المرأة تدني مستوى التعليم، التعرض للإيذاء في مرحلة الطفولة، مشاهدة حالات من العنف المنزلي الممارس ضد المرأة، تعاطي الكحول، السلوكيات التي تميل إلى تقبل العنف وعدم المساواة بين الجنسين. تعتبر المرأة نفسها هي أحد العوامل
لأنها تخنق أو تستقبل الخنوع الاعتداء الصادر بحقها أو تسكت عنه. قضية العنف ضد المرأة تعد قضية معقدة تشترك فيها مجموعة من العوامل، لأنها هي تجربة حياة، وتجربة حياة نقول يؤثر فيها كثير من الأمور في هذا الجانب، سواء كانت ثقافية أو اجتماعية أو اقتصادية أو تربوية إلى ما شابه ذلك. هناك عدد من الدراسات الأجنبية التي تم دراستها، منها دراسة تيكلي اللي كان أظهرت أنه تحت أي ظرف ممكن تبرير ضرب الأزواج لزوجاتهم، كما أكدت دراسة تذكير وآخرون أن نسبة 29% من الرجال المفحوصين قد ضربوا زوجاتهم. في مصر سنة 2008 أثبتت الإحصائيات أنه 47% من النساء يتعرضن للعنف الجسدي، 7% للعنف النفسي. في دراسة عمران 2005 أشارت إلى أن المرأة تتعرض للعنف الأسري في كافة المستويات. من المستغرب جدا، وفي دراسة أجنبية سنة 2005 قامت بها ماريا وليندا، أنه نادرا، النتيجة كانت نادرا ما يلجأن النساء إلى تبليغ الشرطة أو مراكز الخدمة الاجتماعية عن العنف الموجه ضدهن من الأزواج. هناك كثير من الدراسات الأجنبية التي وقفت كذلك عن ظاهرة العنف ضد المرأة وأسبابها ومسبباتها ونتائجها، ولا مجال للحديث، وبالإمكان من يرغب الاستزادة في هذا الموضوع الاطلاع على الورقة العلمية المكتوبة في هذا الإطار. غالبا ما يتخذ العنف وسيلة لإخضاع المرأة لتحقيق أغراض فردية أو جماعية أو شخصية، والواقع يشير إلى تعرض كثير من النساء بسبب هويتهن الجنسية، يعني بمعنى آخر الجندر هو الذي يفرق. عدا عن ذلك الموروث الشعبي خاصة في المجتمع العربي يزيد من بنية الثقافة السائدة في المجتمع، واللي تبدأ أول ما تبدأ في قضية التمييز بين الذكور والإناث منذ ميلاد المولود، حتى حيث أن الرغبة العربية مبنية على تفضيل إنجاب الذكور على الإناث حتى من جانب المرأة نفسها، فهذا من هنا تبدأ الإشكالية بحق ذاتها. عدا عن ما يعزز غير ذلك من مظاهر من الأمثال الشعبية التي تقول شاوروهن وخالفوهن وظل رجل ولا ظل حيط، وهي كلها من شأنها أن تنمي الجانب السلبي في المرأة ويجعلها تذعن أو تصمت أمام جملة من الإساءات ومظاهر العنف التي تمارس ضدها. يعد الصراع بين الجنسين من أولى مظاهر الصراع الاجتماعي داخل البشر، وعلى الأرجح أن تكون معظم عوامل ومقومات السلطة لصالح الرجل بحكم الثقافة السلطوية التي يمتشقها الرجل منذ بداية حياته. العوامل الثقافية الأخرى كالجهل، تدني، كيفية التعامل مع الآخر، فقر الثقافة القانونية على الصعيد الفردي أو على الصعيد العام، الظروف الضاغطة على الإنسان، الازدحام، ضعف الخدمات، البطالة، مشكلة السكن، كلها من شأنها أن تحبط الفرد أو تولد لديه الإحباط، وبالتالي يفرغ هذا الإحباط أكثر ما يفرغ في زوجته أو أبنائه. من تلك العوامل أيضا اللي هي تدني المستوى الثقافي للأفراد والأسر، والاختلاف الثقافي بين الزوجين ممكن أن يسهم إلى حد كبير بتنامي ظاهرة العنف ضد المرأة. كما قد تكون أسس التربية العنفية التي نشأ عليها فرد هي التي تولد لديه العنف. أشكال العنف، هنالك 3 مستويات من العنف. الأول ويشمل العنف الذي يقع في إطار الأسرة وليس مقتصرا على الزوج فقط، قد يكون من الأب تجاه الابنة ومن الأخ تجاه الأخت، بمعنى آخر الأسرة تمارس عنفا معينا تجاه أنثى تقيم في ذات البيت. الشكل الثاني أو المستوى الثاني من ظاهرة العنف ضد المرأة هو ما يتبناه المجتمع بشكل عام، ويشمل جميع الأفعال التي من شأنها التقليل من شأن المرأة أو تخويفها أو إرهابها أو إهانتها، وكثير من المواقف الساخرة في المجتمع تتناقل لتوصل المرأة بنظرة دونية دائما، عدا عن ما يوجد من تحرش لفظي أو جنسي في الشارع، في المشاهد اللي بتصور المرأة عبارة عن وعاء جنسي ممكن أن تستقبل وعليها أن تستقبل، والتضييق عليها في هذا الإطار،
عدا عن الاتجار بالنساء والجنس القسري وجرائم الكراهية. المستوى الثالث وهو الأخطر الذي تمارسه وتتغاضى عنه أو تتغاضى عن محاربته الحكومات، مثل جرائم الكراهية، الاغتصاب الزواجي، والوقوف أمام ترشح المرأة للبرلمان أو الترقي لفرص عمل أخرى. أنا أعتقد يعني من النتائج السلبية لظاهرة العنف ضد المرأة لا يمكن حصرها ولا يمكن تحديدها، لأن الموضوع يعني جمل خطير، ولكن أعتقد هناك جملة من المبررات والمسوغات التي نستطيع إثباتها أن للمرأة التي تشكل نصف المجتمع وتلد وتربي النصف الآخر أهمية، تعتبر حجر الزاوية في كل جنرات المجتمع. وشعور المرأة بالاضطهاد له خطورة على تطور المجتمع وازدهاره. بمعنى آخر، إذا كانت المرأة مذعنة والنظرة باتجاه الدنيا ستعكس نفسها في عملها، في أسرتها، في تربيتها لأبنائها، وبالتالي سيتسبب هناك مشاكل نفسية وجسدية للأطفال وللأم نفسها، وتظهر هذه الإساءات على شكل علل بدنية مثل الصداع، آلام الظهر، آلام المعدة، الاكتئاب، اضطهاد أو اضطرابات الإجهاد، الضيق الانفعالي، محاولات الانتحار، اضطرابات الأكل. وكل هذا بالمناسبة يدفع ثمنه المجتمع مثل ما بتدفع ثمنه الأسرة، لدرجة أنه هناك بعض الدراسات التي ربطت بين وفيات الرضع وبين العنف الممارس تجاه الأمهات، عدا عن ما تكلف ظاهرة العنف ضد المرأة من خسائر تتعلق بالعلاج ودور الإيواء. وهناك يعني تقريبا في الولايات المتحدة الأمريكية خسارة ناتجة عن ظاهرة العنف ضد المرأة تقدر ب 94 مليار دولار سنويا، وهذا الحكي يمكن قبل 4 أو 5 سنوات. بمعنى آخر أن الرقم هذا مرشح لأن يكون أكثر وأكثر. كما تعاني النساء إلى جانب ذلك من العزلة وعدم القدرة على العمل وفقدان الأجر ونقص المشاركة. والمرأة تحت كل إطار تحاول تبرير العنف الموجه ضدها على أنها لا تستطيع أن تعيل أبنائها ولا تستطيع أن تتركهم، وبالتالي الخيار ولا تستطيع أن تشتكي للشرطة لأنها ربما المجتمع يعني يحملها إثم مضاعف، وبالتالي تدخل في دائرة ليس الخطأ، يعني خطأ الزوج يقابله خطيئة من المرأة فيما إذا تصرفت بالاتجاه الذي يستحق منها أن ترفض هذا، وبالتالي تذعن لهذه الممارسات التي تحقر من شأنها ومن مكانتها في المجتمع. آليات التدخل لمحاربة الظاهرة، وأنا بعتقد يعني مشكلة مستعصية متوارثة منذ وجدت الخليقة إلى اليوم ومنتشرة في كل جوانب وربوع المجتمع. لا أعتقد أن علاجها سيكون بين يوم وليلة، ولا يتم كذلك بدون المباشرة بمبادرات مجتمعية تسهم بها مختلف الأطراف على حد سواء. الجانب الشخصي، وأنا أعتقد يجب أن يتم إنصاف المرأة بذاتها أولا قبل أن تنطلق إلى المجتمع. بمعنى آخر، يجب أن تكون المرأة عارفة بحقوقها وامتيازاتها وما يجب أن ترفضه بصوت عالي وبنشاط مدروس تجاه العنف الذي يمارس ضدها، ثم ننتقل بعد ذلك إلى دور المجتمع وما يمكن أن يقوم به من أدوار تثقيفية تتعلق بتعليم الأزواج خاصة الجدد، لأنه هناك انتشار أكبر للأزواج الجديدة في ممارسة العنف، لأنهم غريبين موقف ولديهم خبرة حياتية قليلة. غالبا ما يتم تأزيم الأمور والأخذ باليد، بمعنى آخر الاعتداء الجسدي نتيجة غرابة الموقف. هذا حقيقة بده دورات تأهيلية إلى جانب وجود دورات تساوي منذ الطفولة ما بين الجنسين، عدا عن تعزيز مهارات التواصل والاتصال والحفاظ على العلاقات داخل المجتمعات المحلية، التي ترمي إلى تغيير القواعد الثقافية الخاصة بنوع. بمعنى آخر، يجب أن يكون هناك تنشيط للتوعية المجتمعية، وأن لا يبقى المجتمع قائم على المجتمع الذكوري. يجب أن يكون هناك
تدخل وتمييز إيجابي في إعطاء المجتمع الأنثوي دورا فاعلا في تحقيق السلم المجتمعي، لأنه عندما نقول المجتمع والسلم، المرأة مدرسة إذا عددتها عددت شعبا طيب الأعراق، بمعنى آخر أن للمرأة الدور الرئيس في ترسية كل معالم الأمن والسلام والازدهار والتقدم، وأن بقاء المجتمع الذكوري على حاله لن نستطيع في ظل المنافسة العالمية، لن نستطيع أن نتقدم خطوة إلى الأمام إن لم نكن إلى الخلف. كما يجب أن يتم توظيف الأديان وشرائعها وتعزيز مبادئها السمحة، وما ورد من أحاديث شريفة وما ورد من حقوق أقرها الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، وما أقرته الشرائع الإنسانية كذلك في تعزيز واحترام المرأة ومساندتها. يبقى كذلك على المجتمع أن يساند المرأة قانونيا، يجب أن يتم استصدار مجموعة من القوانين التي تحفظ للمرأة مكانتها، إلى جانب التركيز على البعد التربوي منذ نشأة الطفل حتى يستلهم التعددية الجنسية والمساواة في الواجبات والمهمات، وأن يكون الإطار الديني مرجع لنا في خلافاتنا. الدين ينصف المرأة أكثر ما ينصف، وأنا بعتقد أن الشراكة المجتمعية ما بين مختلف الأطراف في المجتمع وما توفره الدراسات العلمية والبحثية وعلاقة هذه الظاهرة والانعكاسات السلبية على الاقتصاد والأمن والسلم الأهلي يجب أن يتم توضيحها وتبيانها، بحيث تكون إطار توعوي للأجيال الناشئة في أن تعتبر ظاهرة العنف ضد المرأة من الظواهر الخطيرة والمفدحة المحدقة التي يدفع المجتمع ثمنا باهظا على صعيده الاقتصادي وعلى صعيده الاجتماعي، وأن التماسك المجتمعي لا يمكن أن يتم وأن يتحقق بدون أن يتم إنصاف المرأة في حقوقها وواجباتها. أشكر في الختام مركز جيل للبحث العلمي والاتحاد العالمي للمؤسسات العلمية وجميع الأطراف التي كان لها دورا بارزا في عقد هذا المؤتمر الناجح، والذي أعتقد يجب أن يتكرر في مجتمعات أخرى، وأن تعمم نتائجه وتوصياته على مختلف المؤسسات العلمية والمجتمعية بهدف توظيفها والاستفادة منها وتحقيق الاستفادة المرجوة على نحو أكمل. شكرا لكم وشكرا لكل القائمين على هذا المؤتمر، وكان بودي حقيقة أن أكون بينكم، ولكن للأسف كانت هناك انشغالات منعتني من أن أكون بينكم في هذا الحدث العلمي والتاريخي المشهود. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.